بلكي نقدر نرفع دعوى قضائية. ايه والله يا ريت. ما بتحكي ولا كلمة، بنخبر الشرطة وبس. أنا بدي أعمل اللي أنا بدي إياه، اللي بيطلع من هون. اللي غير هيك بيصير عدوي. أنا مستعد لأي طلب بدك إياه.